كل بنات كوكو عميراتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الوغ بنات، كيما راكم تشوفوا في العنوان لا فيديو تاع اليوم راح نوري لكم الكوزميتيك اللي عندي في جهازي. بورطون البنات مازال ما كملتش الكوزميتيك ديالي هذا وبديت نشري باسكو مازال عرسي، دونك ما حبيتش نطول عليكم، نوري لكم واش عندي. الوغ قبل ما نبداو لا فيديو كالعاده ما تنساوش تابوني في لاشين ديالي البنات وتفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل جديد نحطو، وبيان سور ديروا لي كترو البنات ملي جام بارطاجيو لا فيديو لو ماكسيم. الوغ البنات نبداو على بركه الله، بسم الله. نبداو بهذه السله، هذه كانوا جابوها لي بنت، كنت شاركتها معكم في المهبه كيما جابوها لي كيما خبيتها، دونك برك زدت فيها صوالح باسكو ما صبتش وين نخبيهم. الوغ نبداو البنات، سمحوا لي نحطهم ونعاود نولي لكم. نبداو البنات بلا غام هذه تاع نيفيا. الوغ عندي فيها لو شامبوان هذايا تاع نيفيا، هذا بور لي شوفو فريزي، دونك يرجع لي شوفو ليسي بريونسي. دونك هذا هو لو شامبوان البنات. عندي لو شامبوان اي لابري شامبوان، هادي نوريكم البنات واش كاين. دونك عندي شامبوان، ما نهضرش بلي ديتاي بزاف باش ما نجيناش لا فيديو طويله. دونك عندي شامبوان، عندي لابري شامبوان، وعندي لو جيل دوش. هذا كاين بزاف لي زودور فيه، هذايا لو جيل دوش، انا خيرت هذا. عندي لو جيل دوش، عندي هادي لا كريم دو دوش، هادي لا كريم دو دوش، ولو ستيك تاع نيفيا بلاك وايت هدايا، وبيان سور لو ديودورون هادي كيف. دونك لي بري البنات، هادي نورمالمون شامبوان يدير 35000 40000 على حساب الولايه اللي تسكنوا فيها. هذا لا بري شامبوان تاعي 35000 ولا 40، هذا 30 نو البنات 40000 لي شامبوان جال دوش، هذا شيتو 35000. لا كريم دو دوش هذه والله ما على بالي بنات تكون واحد 40000، هذايا يدير 45000. ولا لو ديودورون زادوا لهم بيسك بدلوا الباكاجين ديالها، يبغى يدير 48000 البنات. وعندي لي لانجات تاع نيفيا يديروا 35000، هادوما لي لانجات. وعندي هديه لا فلور دو دوش، هذه اللي نديرو بها لو جال دوش ولا دونك هديه. نروحوا للثاني واش عندي، اصبروا نتم هذوما. فوالا البنات، نروحوا لهذا الصندوق السحري. دونك نوريكم واش راني مخبيه في هذا الصندوق. كنت عطيتكم بوزيت لكم ان كيستيون، قلت لكم اسكو ندير لكم واش راني مخبيه في لي فاليز تاع جهازي. دونك الحاجه الاولى البنات اللي راح نبداو بها هي الكوسميتيك، واش راني مخبيه في هذا الصندوق. الوغ هذا يا البنات كنت شريته باش ندي فيه، ولا غير نسيت لي بخي البنات، ولا نسيتهم سمحوا لي. فوالا البنات واش راني مخبيه فيه تو سكي كوسميتيك. الوغ نبداو حاجه بحاجه. نبداو بهذه لا غام تاع فينوس تاع سون سولفات. بنات اللي درت لهم هذوما باش ما تفتحوليش باش ما يسيحوش. دونك عندي فيها لو شامبوان، هاديه لو شامبوان دو سون سولفات على كيراتين، باسكو قلت بالك ندير لا كيراتين ولا جو سابا البنات ما على باليش مين نسحقها. وعندي لابري شامبوان اي لو ماسك، هذا واش شريت فيها لا غام هاديه تاع سون سولفات. دونك هادو هما لي برودوي البنات. فوالا نبداو بلي بري البنات. هدايا شريتو 16000، هدايا لابري شامبوان 25000 نورمالمون، اي لو ماسك 30000. فوالا ماشي غاليين البنات اللي يحبوا يستعملوهم. هذه هي لا غام دوزيام نيفيا اي فينوس. نزيدو نشوفوا البنات واش عندي. نروحوا لا غام تاع دوف البنات. عندي فيها
فوالا لو شامبوان لابري شامبوان سمحولي اصبر. فوالا البنات عندي فيها هذه لو شامبوان تاع عندي لي شامبوان البنات هذا تاع المانغو هذا نورمالمون. عندي هذا شامبوان لابري شامبوان لو جيل دوش. عندي هذايا لو ستيك تاع نيفيا هذا اوريجينال بزاف. هاي البنات هذايا لو ستيك وبيان سور لو سافون. عندي هذايا وعندي هذايا. عندي بزاف البنات لي صابون انا مخبيتهم. عندي باغ اكزومبل هذايا تاع لوريكس. عندي بزاف لي صابون اصبروا عليكم باش ندير لي صابون. دونك عندي هادوما البنات تاع دوف وعندي هذا لوريكس وعندي هذايا كامي. فوالا عندي دوف اخرى. عندي هذا البنات ما حكيت لكمش عليه هذايا دارموس تلف لي الاسم. فوالا البنات هذا دارموس صفر هذا يدير 6000 هديه مي هايل. شوفوا البنات لي من مليح تصبروا يجي فوكس. هو يرطب وينظف البشرة من كل الترسبات نقاط سوداء وحب الشباب بمكونات نباتية للوجه. وتقدروا تستعملوا الوجه والجسم فيه مواد طبيعية ما فيش مواد اخرين. دونك واش بيها. عندي تاني كامي هذايا. عندي هنا عندي البلون. فوالا هادوما. عندي لي صابون خبيتهم زياده البنات كيما على بالكم نمدهم في الشوره ديالي ونمدهم. دونك راني دايه زياده نطم كامل هادوما البنات ونكملوا. شوفوا واش عندي. الو البنات عندي هدايا لو جيل دوش تاع ديرموميد. هدايا عندي لا بوتيه دي الكبيره راني غلقتها بالسيلوفان البنات باسكو تساحت لي ديجا. فوالا هادي الكرون هادي شريتها 35 وقيله مي تشد لكم بيان اللي يحبوا كونتيتي هكذا. عندي هدايا جيل دوش وعندي هدايا لو جيل دوش تاع دوركس هذا راح نمدو. واش عندي ثاني انا بالي طولت عليكم في لا فيديو ما سمحولي. دونك اللي يحبوا يشوفوا لي فيديو. عندي هذا لو جيل دوش تاع فينوس وعندي هذا لو جيل دوش تاع فلوكس. هدايا ريحته بزاف شابه. كاين تاع لافاني تاني لافاني جوز الهند بزاف شابه ريحتهم. دونك البنات هادوما لي 3 هادوما ما راحش نخليهم ليا هادوما راح نمدهم. بون مني داك ونشري واحد. هادوما البنات غير 10000. البنات لي بخي تاع الاخرين نسيتهم ما نكذبش عليكم. دونك نحب نوريلكم. نروحو تاني واش عندي. عندي هذه لو شامبوان تاع سانسيلك هذه بيسك انا نستعملها في دارنا. بون ديتها معايا ما نقدرش نصبر عليها. هذه كاين هذه تاع سانسيلك وكاين هذه اللورانج اعاده بناء الشعر التالف هكذا. دونك عندي هادو مالي دو. هذه شيتها باسكو انا نستعملها في دارنا وهذه هي شغل جات في طريقي سبا ما نبيش علاش شريتها مي معليش ما نبيش خليها ولا نمدها ولا المهم نستعملها. هادو هما البنات على بالي بلي خلطتها لكم. وعندي هذه لو شامبوان تاع افي. هذه تاع لو شامبوان لو شيفو كولوري اي ابيمي اون ميش. هذه ما كندير لي ميش. هذا واش صبت فيها ما على باليش اسكو فيها لا غام ديالها. البنات اللي يعرفوا واش فيها لي برودوي ديال لا مارك افي وقولوا لي. دونك هادو ما يديروا 35000 تاع سانسيلك ولا 40000 نورمالمون باسكو الكون فورما ماشي لي بتي. ميم هذا شوندوز نستعملها ماهيش قدامي دوماج. البنات نسيت مع دوف عندي لو ديودورون ديالها بيان سور. نروحوا للعنايه. كملنا نورمال كملنا كامل لي شامبوان و عندي هذه شامبوان هذه تاع فلوكس ديزونا. هذه مع الاولين كي شريتها شغل كي نقضوا البنات ما نكذبش عليكم كي نقضي في الدار ايبون يكون زياده ندي لهم. وعندي هذه لي جيل دوش هدايا تاع جونسون لو غرو فور بزاف هايل.
دونك عندي كما راكم تشوفوا البنات لي شامبوان ولي زابري شامبوان ولي جيل دوش. لي ماسك عندي غير الماسك تاع فينوس، مازال ما كملتش لي ماسك تاع الشعر. عندي لي صابون. دونك واش كاين تاني؟ بيان سور العنايه بالفم عندي هدايا بان دو بوش هدايا تاع ليستيرين، وعندي هادية دونتيفريس تاع سينيال، وعندي لا دونتيفريس هادي تاع كولغيت عندي زوج. بروسادون بنات حتى نشري ما عجبتنيش هادية. شوفوا كملنا. نزاد لي هادي صابونة وريتها لكم دايما صوف. فوالا بزاف هاي البنات اللي عندهم حبشباب ولا حساسيه في البشره ديالهم يستعملوا بزاف هايل. بيان سور عندي لي كوتون تيج، عندي لو سافون. هذا لو سافون ليكيد، هذا لو سافون مارسي، هذا بزاف هايل سافون ليكيد. شو شابه البنات لا بوتي ديالو. وعندي ها برافو بنات لي صابون عندي زياده. عندي هذا دوري، عندي هذا فليت فيها 4 نورمالمون، هادي فيها 6 هادي فيها 4. كاين حاجه البنات ثاني شوفوا بلا قربتها اليوم. عندي هذا لابخي شامبوان تاع هاواي، هذا لو بون فورما بزاف هايل البنات. هاواي والله ما تحقروه بزاف هايل. دونك البنات شوفوا الخردة اللي راهي دوكا. دونك البنات ما تنساوش لكم دونتيفريس و لو بون ماليف هدايا تاع سيمبل. هدايا انا هذا راني نستعملو ديجا. شوفوا ديجا خلاص، مازال ما شريتش، لازم نشري باش نخبيه في جهازي. مازال لي بنات شويه صوالح تاع مازال لي كيما لو سافون ليكيد مازال ما شريتوش تاع الفيزاج. مازال لي كريم تاع لو كور، مازال لي لي دو كور، مازال لي صوالح البنات مازال ما شريتهم. والبنات قولوا لي كاش حاجه نسيتها ولا كتبوا لي في لي كومونتير باش تفكروني سيل تو بلاي، باش على بالي بلي ننسى صوالح. الوغ البنات ان شاء الله يكون عجبكم لا فيديو. على بالي بلي الفيديو مخروب خرده سمحولي. الوغ بيسك مازال ما كملتش كلش باش ندير لكم كل كام وحده، دونك ما كاش كيفاش امبوسيبل. دونك وريت لكم واش كاين واش راني مخبيه. على بالي بلي طولت في الهضره. الوغ باش ما نطولش في الهضره ما تنساوش تدعموني البنات، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلام حبيباتي.